بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. موضوع الحلقة موضوع علاج السعال وضيق النفس، السعال وضيق النفس وحتى الربو. العلاج بالطب الصيني أو التدليك أو العلاج الطبيعي، علاج طبيعي. هذه اليد هسه عندك، هذه اليد، هذه الإيد، ذني 3 خطوط هنا، 3 خطوط أو مسارات. هذا مسار الأول وهذا مسار الثاني أو الخط الثاني، أوضحها أكثر. تمام. وهذا الثالث هنا عندنا، ذني 3 خطوط. 1 تبدي من هذا الإصبع، 1 2 3 هنا. تبدي من هذا الإصبع مساج، تركز على هذا الخط، تركز عليه، هذا الخط، هذا الخط تركز عليه إلى أن وين يوصل لهذا المكان يم العظام مال الترقوة ذني. وهذا الخط الثاني الوسط مساج بزيت زيتون، بدون زيت هم ماكو مشكلة، حتى لا بدون زيت هذا. وتدلك لي هذا الخط مساج، هذا الخط وهذا الخط وهذا الخط اللي هو يجي من يم تحت الحنجرة والبلعوم، هذا الخط مساج. ونفس الشيء بالجهة الثانية، نفس الشيء الجهة الثانية، الجهة اليمين والجهة اليسار، 3 خطوط ذني، 3 خطوط يدلكن، بالإضافة إلى هذا الخط، هذا الخط وهذا الخط. نجي لهنا عندك هذا أيضا، هذا الخط، هذا هسه الخط عندك، هذا الخط مساج ما بي أي تأثير سلبي ولا عوارض جانبية. مساج هذا الخط فقط مساج. تجي للظهر، بالظهر عندك، بالظهر هذا الخط مساج، هذا الخط الوسط اللي هو بالعمود الفقري، من العمود الفقري، أو هذا مساج. ذن الخطوط الواضحة عندك، هذه مساج. حتى لو بدون خطوط، بدون الخط هم معروف. هذه مكان الدفة هنا مساج، أسوي لها مساج. وهذا بين الدفتين، ذني بين الدفتين أسوي لها مساج لها، خصوص بالنزول أكثر شيء، النزول أكثر شيء، نزول هذه الجهة، هذه الجهة زين. وبعد عندنا أشياء هم تفيد بنفس الوقت، هو مطبوخ الشلغم، مطبوخ الشلغم ومطبوخ التين. التين ينطبخ بالحليب، التين ينطبخ بالحليب. والزبيب عندك ينغسل طبعا، التين المجفف والزبيب المجفف الأسود أو الأحمر ينغسل وينطبخ وينوكل وينشرب الماء مالته. وعندك اكو اشياء هواية، مثلا بذور الحلبة ايضا نافعة للسعال. بذور الحلبة معروفة، تنغسل وتنطبخ وتنشرب. واتمنى للجميع الشفاء العاجل باذن الله تعالى.